تعالى وبركاته. اليوم غادي نخدمو بروجي تاع التشوهات التكتونية بالتحديد الفوالق بطلب من المشتركة في القناة. هاو الكومنتير تاعها هنايا. وهذا مشروع تاع السنة الثالثة متوسط. الفالق هو انكسار في طبقات الصخرية الصلبة في القشرة الأرضية، حيث يقسم الفالق طبقات الأرض كما هكا. كما هنا يقسمها إلى ثلاث طبقات. نجمو نديرها وحدة تولي قسمها طبقتين، حيث تكون مناطق سطح الأرض التي توجد بها فوالق مرتبطة بنشاط زلزالي. يعني هنايا في في الأرض هذه يكون كاين زلزال يصروا عليها به ترتفع هذه الأرض، ويحدث ما يسمى بالفوالق. فأينما نجد فوالق توجد زلازل. يعني كي نتلاقوا فوالق كما هكا يعني في الأرض تاع الأرض كاين زلازل يصروا بزاف، مثل الفالق المشهور واللي هو فالق ساندرياس الموجود بكاليفورنيا. ودروك نخليكم مع كيفية صنع هذا البروجي. بواط تاع تليفون قديمة، هنايا درنا 5 سنتيمتر، هنايا درنا 6.5، هنا تاني درنا 5 سنتيمتر، هنايا تحت درنا 6.5 سنتيمتر، وهنايا درنا 3.5 سنتيمتر، وهنايا درنا تاني نفس الشيء 6.5 سنتيمتر. ومن بعدها منا فوتناها منا وعندنا منا درنا نفس الشيء. ودروك غادي نقصوها بالكوتر. هذا اذا كانت عندكم بواطه طويله طويله عليها هنايا تاني مهم خاص يكون هذا هنايا قد هذا. كيما انا درت 5 سنتيمتر نتوما تنجموا ديروا 6 سنتيمتر. كي ديروا هنايا 6 سنتيمتر هنا ديروا طبعا تكون شويه كبيره عليها. نديروا هنايا اذا هنايا درنا 6 نديروا هنايا 7.5. الكنكاري اللي يبلعون بهم البلاكار ولا فيهم ليمون، نسحقوا الليمون اللي فيهم الداخل عليه باه غادي نفركتوه. وما يديروش غاليين، يديروا 25 دينار جزائري. نديروا لوتخو هنايا قد الحديده، ما ديروش هنا هذا لوتخو قد الحديده. غتكون ديروا قد الحديده، الحديده غادي تهود ما غاديش تبقى ثابته، بصح كي ديروا صغيره عليها بشويه غادي تبلاصوها بالسيليكون تبقى هكا معنا.
دابا نبالكم هذا. ماشي بالكم صارت داخل درناه باش يلصقوا لنا هاك، وكي نطلعوا هذه ما تبقاش طيح. درناش الليمون ما كناش قادرين نبقوا نهبطوهم ونعاودوا نطلعوهم. قعدوا مقبوضين. البروجي تاعنا واجد كما راكم تشوفوا، ان شاء الله يكون يعجبكم. وهذا البروجي درته بطلب من واحده من المشتركه في القناه، كتبت لي في الكومونتير باش نخدمها لها. اذا خصكم دي بروجي ثاني قولوا لنا اليوم باش نخدموهم. مع السلامه. طبعا ما تنسوش تحطوا لايك، اشتركوا في القناه. مع السلامه.